اهلا وسهلا. اليوم غنبدا لكم السلام على الطبيله ديال مرات لوسي، مرات لوسي الحسين. ها هو لوسي، نوريه لكم. الفنان ولا الفنان؟ الفنان ديالنا الحسين، ها حوزار. ها هو. المدام ديالها لاله هي اللي وجدتنا هاد الشهيوه، تبارك الله ما شاء الله عليها. المدام عندك ناضيه السي حسين. الله يسخر فيها. امين اسيدي امين، يسخر لك في الوليدات. يسخر فيك حتى انت والحاج. شو تبارك الله الشهيوه اللي وجدت لنا، الدجاج معمر، المذاق بلا ما نقول لكمش، الريحة كتعطيه من هنا. ها انتم تبارك الله، تقولوش مرات لوسي راه ما حادقاش، عندي عائلة الويسي حادقين تبارك الله. اي والله يعطيك الخير اختي خديجه، لا يخطيك، فرحتي ببنيتي وعرضتي عليها وكبرتي بها، الله يكبر بك حتى انت. العراضه ديال استاذه دعاء. لاله دعاء. من هنا حتى لكندا. يلا بسم الله. ايوا هاد العراضه شكون خاصها الحسين؟ لا. هاد العراضه شكون خاص يكون فيها؟ يكون فيها استاذ ايمن واستاذ ايهاب. Surtout ايمن، ياك؟ ايوا surtout ايمن، عزيز عليه الدجاج، هو داير بحسابه ودار ليه وحده ديالو. وحده ديالو بوحدو. صح. عايشين ان شاء الله. ساعة ما كاينش. دابا يجي. يجي ان شاء الله، راه مشى لام ربيع، من ام ربيع ان شاء الله غيهبط الصفرة، من الصفروت غنديروا ليه العراضه ديالو خاص بوحدو. مرات لوسي مسكينه وجدات الغديوه هكايا، ومع كنا مشغولين قلت لها اش غديري، هزي الغدا ديالك وجي عندنا، وهكاك زدت عليها تما جات مسكينه حتى للدار عندي ناكلو. ايوا الله يسمح لنا منها في هاد الصوضات. وزيد انت. برافو حمزه. بدينا جاو الوليدات هنا، جلسنا حدا la piscine، الوليدات كيعوموا هنايا، ولاد لوسي كيعوموا باقيين صغار. يلا سي حمزة، يلا سي حمزة، يلا تبارك الله عليكم، سعداتكم كتعرفوا تعوموا. يلا غنمشي نوجد ال goûter باش نديرو كاسكروتي، يكون جاكم الجوع مع العومه بصح نتوما كتعوموا.